اكستازي 65 يوم. اليوم 14. هاد اليوم غادي يكون spécial حيت يهضر على الحب. يلا السلام عليكم ومرحبا بك في هاد la nouvelle vidéo. واللي كانت هذه اول مرة لك معايا ما تنساش تابونا في la chaîne ورجع الفيديوهات اللي فاتوا باش تفهم اكثر. يلا نبداو على بركة الله. اليوم 14. ينمو الحب كل يوم عندما تسقيه بالولاء، الثقة، الاحترام، التقدير والشغف. صراحة ما لقيتش ما نترجم لانه هادشي واضح، و surtout ملي تنهضروا على الحب تيكون كلشي باين. يلا نبداو. حنا غالبا ما تنسقيوش حبنا باش يكبر ويولي زوين، ومن بعد كنجيو نسولو راسنا علاش مات الحب اللي بيناتنا. الجواب هو لانه هاد الحب ما تهليتوش فيه بالطريقة الصحيحة من الاول. سول راسك واش كاين شي ولاء في هاد العلاقة اللي بيناتكم؟ واش كتحترموا بعضكم؟ واش كل واحد فيكم كيتيق في الاخر؟ واش نتوما مقدرين قيمة بعضكم؟ فين هو الشغف؟ كيفاش في نظرك بغيتي هاد الحب يكبر ملي ما كتبقاوش تسقيوه بهاد الحاجات اللي اساسية؟ الا ما عطيتيش اهمية لهاد الحاجات في الحب فكل واحد فيكم غادي يبدا يبعد على الاخر يوم ورا يوم. الحب هو انك تاخذ وتعطي، هو انك تحترم داك الانسان اللي كتبغيه وحتى هو نفس الشيء. الحب هو انكم تكونوا اوفياء لبعضكم. الحب هو تقدروا جهود بعضكم واخا تكون شي حاجة اللي صغيرة بزاف. وإلا وصلتي معايا حتى لهنا ما تنساش تخلي لي like و commentaire الا عجبك هادشي، وإلا كنتي مازال ما تابونيتيش تابونا وبارطاجي مع صحابك، وتهلا لي فراسك ونتلاقاو في la vidéo اللي جاية.